اللهم في آخر جمعة من هذا العام، يا رب، اللهم لا تخرجنا من هذا العام إلا وقد غفرت لنا وجبرت حواطرنا وطمأنت قلوبنا، وكتبت لنا عاما جديدا أخف ألما. اللهم إن كان في هذا العام حزن لم يحكى ووجع لم يقال، فاجعله عندك رفعة وأجرا ومغفرة، فأنت خير من نرجو وخير من نأمل. اللهم في آخر جمعة من هذا العام، يا رب، اللهم لا تخرجنا من هذا العام إلا وقد غفرت لنا وجبرت حواطرنا وطمأنت قلوبنا، وكتبت لنا عاما جديدا أخف ألما. اللهم إن كان في هذا العام حزن لم يحكى ووجع لم يقال، فاجعله عندك رفعة وأجرا ومغفرة، فأنت خير من نرجو وخير من نأمل.